اخيطه كده، وهخيط الجنب ده اللي هو المفتوح ده، هخيطه اقفله. يعني انا هقفل الجنب المفتوح وهقفل الناحية اللي عند البرصل، فطبعا هيفضل عندنا ناحية واحدة بس مفتوحة اللي هي الناحية التانية. يبقى انا كده هقفل الجنب التاني، وهقفل اهو من عند البرصل. يبقى عندي ده جنب اهو، يبقى عندي جنب مفتوح، هو ده بقى اللي انا هركب منه المرتبة، ده اللي انا هركب فيه السوسته. انا هركب فيه السوسته دلوقتي،